طريق ولاد زيان ليلا 7:25. غادي نشوفوا شحال غنديرو د الوقت باش نوصلوا le point ديال ليديك اللي هي شوية كتكون مزيره، هي اللي كتكون مزيره، point ديال اللي قريب لا ليديك. غادي نشوفوا شحال غادي نصبروا. يعني الطريق د ولاد زيان هادي قبل كاع ما يكون الترام صراحة كان فيها ديما الزحام، و يعني اللي كيدوزو من هنا كيعقلوا على ايامات رمضان. ملي كيقرب المغرب عاوتاني impossible دوز من ولاد زيان. دابا مع الترام عاد ما ولا ديما عامره، surtout هاد ال point هذا اللي هو اللي حابس الطريق، هو اللي ما تلقاش ليه الحل. واحد ال point حدا لا ليداك، حدا لا ليداك. دابا بعيد باش نشوفوه، دابا بعيد خصك ما عرفتش شحال الوقت كنتسناو باش داك ال point ديال لا ليداك نوصلوا ليه. هو اللي كيحبس الطريق، هو اللي كيحبس الطريق بزاف. وهاد ولاد زيان هاد الطريق هنايا راه كيقال هذيك دوازه، يعني راه كتجمع ما بين المناطق الجنوبية للدار البيضاء والمناطق الشماليه، يعني الدار البيضاء الناس اللي خدامه في ال centre-ville وطالعين لسيدي عثمان، طالعين لمبروكه، غاديين حتى l'autoroute. حتى الناس اللي غاديين ياخذوا l'autoroute، ها هو الترام داز راه قدامنا، الناس اللي غياخذوا l'autoroute كذلك. ها حنا راه باقيين يلاه غاديين. دابا حنايا niveau ديال la gare ولاد زيان، درنا déjà 2 minutes. نفوتو ولاد زيان ونشوفو qu'est-ce que ça va donner. وحتى يعني كيكونوا الاخوان ديال اللي كيساعدوا في la circulation، الاخوان ديال الامن، ولكن كيبقى ديما هذا ال point هذا صعيب، وبالنهار اكثر من الليل، بالنهار اكثر من الليل، بالنهار اكثر من الليل. يعني هذا ال point خصو شي حل، ما عرفتش انايا يكون شي حاجة عاوتاني souterrain، شي حاجة ولا aérien ولا il faut une solution لهذا le point هذا. هذا point noir هذا هنا parmi les points. enfin الحمد لله كازابلانكا غادا كتصاوب، ولكن هذا ال point هذا باقي، هذا ال point شوية كيحبس الطريق. هذا ال point هذا كيحبس وكيعصب. كيكون عاوتاني محبوس من لهيه من جهة الى كونوا شي كيران، تا هما كاين الكيران مع ولاد زيان كيكونوا شوية عندهم ال volume، تا هما كيحبسوا الكيران تما كاينات. عاود العرض ندوزو غير هاد ال point اللي كغيفوت لا ليديك و شي الاخر يحله، شي الاخر يحله. فوتو غير هاد ال point هذا 3 minutes، فوتو غير هاد ال point هذا، فوتو هاد ال point ونحبسو. ها لا ليديك ها هي، شوف الناس الاخرين اللي في la droite هما محبوسين، الناس la gauche مطلوقين. قربنا نفوتو هاد ال point ديال لا ليديك. Chronomètre، chronomètre، باقين 3 minutes، 3 minutes 52، باقين باقي باش يمكن صحاب la droite كيزيدو باقين. اذا غادي نفوتو 4 دقائق على هاد الحساب هذا. هاد ال point هذا، هاد ال point كيمحن، هاد ال point هذا كيمحن بزاف هاد ال point هذا، وما عندكش حل، ما عندكش محل من غير طريق ولاد زيان باش la route ديال طريق مديونه شارع محمد السادس حاليا حتى هو عامر، عامر طاكسيات وهذا. اذا كيبقى هذا ال point، كتبقى هذا الحمد لله هو تطلق شوية.